السلام عليكم، مرحبا بكم معايا على قناة أميمة اف. اليوم غادي نقدم لكم وصفة اللي هي راقية وفي المذاق كتجي هائلة، اللي هي وصفة البراونيز بلا كريم باتيسير وشرائح الشوكولا. اللي في المقادير ديالها غادي نحتاجو 3 البيضات بحرارة الغرفة، كاس ونصف زيت نباتية، كاس سكر خشن، كاس قهوة وحليب، ملعقتين كبيرتين كاكاو مر، كيسين من الخميرة الكيماوية، ملعقة صغيرة من روح الكراميل، و3 كؤوس ونصف دقيق فورس. الطريقة في وعاء غادي نهرسو البيض، غادي نضيفو عليه كاس ديال السكر الخشن، وغادي نضربو الكل بالباطور. هنايا هاد الطريقه اللي غادي ندير انا، غادي نخدم البيض مع السكر سنيده بالباطور حتى يطلع شويه في الحجم ديالو. عاد غادي نضيف ليه المقادير الاخرى بالتدريج. تقدروا نتوما تضيفوا ولا تغيروا الطريقه، يعني انكم تخلطوا جميع المقادير اللي هي البيض، السكر، الزيت، الكاس ديال القهوه والحليب والكاكاو كلها في المولينكس، عاد توليو تضيفوا الدقيق. دونك انا غادي نخدم بهذه الطريقه هذه. كما قلت لكم في الوعاء غادي نطلع شويه البيض مع السكر بالباطور، وغادي نضيف الزيت تدريجيا كما كتشوفوا معايا. دونك غادي نبقى نضيف بشويه بشويه وانا كنخلط الزيت، الكاس ونص ديال الزيت النباتيه. من بعد منسجم الخليط غادي نضيف حتى هو بالتدريج كاس ديال القهوه وحليب، هنا بدون سكر، هنا قهوه وحليب. كاس ديال الحليب درت فيه ذوبت فيه معلقه كبيره ديال نسكافيه، وغادي نضيفو على الخليط. هنايا الحليب ديالي راه اللي بالقهوه راه شويه دافي، دونك غادي نبقى نضيفو بالتدريج. من بعد غادي نضيف الكاكاو المر، هنا عندي 2 معالق كبار ديال الكاكاو المر، يمكن نستبدلوه بالكاكاو الحلو. غير هنا الكاكاو المر كيجي مناسب مع قدر السكر، ما كيجيوش لي بغاوني حلوين مقيتين، كيجيو القياس ديال السكر ديالهم على ليميت. كما كتعرفوا انا كندير السكر على ليميت، ما كنبغيش الحلوه ولا الكيكه ديالي تكون زايده في السكر. دونك من بعد ما خلط الكاكاو ونستجم ليه الخليط، غادي نضيف معلقه صغيره ديال الكراميل. هنايا لاغوم دو كراميل كتباع عند مالي الحلوه، كتكون سوا بحال هكا اونجيل سوا ليكيد. انا كنستعمل لي اونجيل، كتكون كتعطي نتائج احسن من الليكيد. دونك غادي نخلط الخليط ديالي الكل. هنايا بالنسبه لهاد المعلقه ديال الكراميل يمكن لكم حتى هي تذوبوها مع القهوه والحليب فوق البوطه، عاد ضيفوها. مي سينو راها كتنسجم مع الخليط غير هكاك، والباطور راها غتنسجم مع الخليط. غادي نكمل حتى نحس بها هذيك المعلقه ديال الكراميل دابت مع المقادير الاخرى. هنايا غادي نجيو نضيفو الدقيق كالعاده، غادي نضيفوه من بعد ما غادي نكونوا غربلناه ولا نخلناه، وغادي نضيفوه بالتدريج باش ما يطيحش لينا الخليط اللي حنا طلعناه بالباطور. دونك غادي نضيفوه بشويه بشويه. غادي نخلطو غير بالطراب اليدوي، ما غاديش نخلطو بالملعقه الخشبيه، ماشي مشكل. هنايا غادي نضيف
الدقيق بالتدريج. علاش؟ لانه انا هاد الدقيق غاديش نعرفوا واش كيشرب واش ما كيشربش، حيت كما كتعرفوا الدقيق كيختلف. كاين الدقيق اللي كينشف العجين بالزربه، يكون هو كيابسوربي لي ليكيد ولا لوميديتي اللي كتكون في العجينه. كاين الدقيق اللي لا، هو بالعكس كيزيد يعطي لوميديتي للعجين، يعني كيزيد كيفزق العجينه، هو فيه الماء. دونك غنبقى نزيد بشويه بشويه حتى نحصل على لا تيكستور ولا القوام اللي انا كنقلب عليه. غادي تجي بحال العجينه ديال ان كيك، ما هياش جاريه وما هياش عاقده. هنايا هاد الكميه ديال الكاس ونص ديال الدقيق تقدر تختلف عندكم على حساب الدقيق. تقدروا تزيدوا عليها، يعني ديروا 3 الكيسان وكاس لاروب ولا 4 الكيسان على حساب الدقيق ديالكم كي داير. تقدروا كاع تنقصوا ديروا غير 3 الكيسان وصافي تجمع لكم الخليط. دونك نتوما مين تبغيو توصلوا لهاد ليطاب هادي بقاو تضيفوا بشويه بشويه الدقيق حتى تحصلوا على عجينه اللي نتوما غادي تشوفوا في التالي كي غادي تكون لا تيكستور ديالها. غادي نوريكم كي غتكون لا تيكستور ديالها، غادا لا تيكستور ديال الكيكه عاديه. دونك غادي نخلطوا الكل مزيان حتى ينسجم الخليط. هانتوما كتشوفوا لا تيكستور ديالها، هي كتجي شويه مطلوقه ما كتجيش قاصحه. هنايا لي براوني ديالي غادي نطيبهم في هاد لو مولا سيليكون. هاد لي مولا سيليكون كاينين متوفرين في السوق، عاد خارجين جداد. دونك ما كنظنش انكم غادي تلقاو مشكل الا بغيتو تقتنيوهم. وكنقول لكم فان هاد لي براوني هادو تقدروا طيبوهم في اي مولا سيليكون عندكم، ماشي شرط ديروا هاد لو مول هذا. كما كنقول لكم ديما اي مول عندكم في الدار استغلوه وديروا به هاد الوصفه هادي. دونك انا غادي نجي نعمر السيليكون ديالي. كتعرفوا ان هاد لي مول هادو ما كتحتاجوش يدهنوا ولا من بعد يطرشوا بالزبده. صراحه هذا هو لافونتاج اللي فيهم، انهم كطيبي فيهم نيشان وما كيلصقوش ليك وكيعطيوك لا فورم اللي بغيتي مضبوطه. دونك من بعد ما طابوا ما كياخذوش وقت بزاف، من 15 حتى ل 20 دقيقه على عافيه مهيله. غير انا شعلت عليهم غير لتحت، كيطيبوا بعافيه غير لتحت. غادي نجيو نحيدوهم. نتوما كتشوفوا كيتحيدوا فاسيلمون، ما لاصقين ما والو. وغادي نجي نعاود نفس العمليه اللي درت في الاول. غادي نعمر لي مولا سيليكون ديالي، غادي نعمر قياس ولا ثلثين لي دو تيير. غادي نخلي ان بتيت اسباس فين يطلع البراوني. غادي نقي الجوانب ديال الكيك وندخلوه يطيب. دونك هذا هو الشكل النهائي ديال الكيك. انا الوسط ديال البراوني عندي فيه حفيره عمرتها بالكريم باتيسير. هنا غادي نوريكم طريقه الاحتفاظ به. هنا في السبيره استفتهم كاملين، وغادي نجي نحط الوجهه ديال الاولى فوق الوجهه ديال الثانيه. ساليت الساف ديالهم غادي نجي نسد عليهم بابي فيلم ولا بلو فيلم نسد عليهم بلو فيلم اليمونتير. هكا غادي غنديرهم في الفريغو. نتاكد انه ما غاديش يدخل لهم الهواء، ما غاديش يدخل لهم الثلج ولا الماء ومن بعد يتثلج ويخسروا. غادي يبقاو محفوظين مزيانين. وصراحه هما كيبقاو في الفريغو ملي كتجبديهم عاد كتعمريهم كيكونوا مزيان غزالين، كيبقاو في نفس القوام ديال الاول. هادو اللي غادي نستهلكو اليوم. انا عمرتهم كما قلت لكم بلا كريم باتيسير وزينتهم بلي شرائح الشوكولا بالالوان. هنايا الزينه يمكن لكم ديروا لي سيريس كونفي تدخلوا عليهم الالوان، يمكن لكم ديروا جلجلان بالالوان. مهم عندكم كامل صلاحيه زينوهم كما بغيتوا. انا كنعطيكم موعد اخر في فيديو اخر. كنقول لكم الى اللقاء.